افتح speaker. شو راح يخاف تحكي؟ يا ولد افتح speaker ولك. الو. الو. ها يمه. ها عمه. الو. مصطفى زارب لك بالبيت. لا يمه والله ما مسوي شيء. صدق ارجعوا. اقسم بالله طلع بنات. والله يوم كذي والله بالقران كذي ما عندي سوالف. والله قالب البيت وكاسر شو اسمه، كاسر الميز مال التلفزيون. يوم والله كذي ما عندي هاي السوالف. جايتك جايتك يا بس انت ايش في؟ عمه والله كاسر الميز مال التلفزيون. يا بس يا محمود خليك يا محمود. ليش كاسر؟ لا حبيبي ماكو شي سالفة صدقين انت. عمه ذن القلاصات اللي تحبيهن شنو؟ ايش قلت؟ ايش قلت؟ ايش قلت؟ ايش قلت تريد؟ طلع والله دعمك دعم. اقسم بالله اقولها على الفيس. الفيس مال محمود احمد. يا قلاصات كاسر. ماكو شيء ماكو شيء والله ماكو شيء. مصطفى. ها يمه. جايتك جايتك. يمه والله ما اسوي شيء والله ما. ايش قاعد تطيب؟ حتى ما يجذب. بيقول والله شو تريد يسوي؟ شو يريد يسوي لي؟ شو تريد؟ خلاص. لا هي تشاقه وياك عمه. اسمع شوف ماكو شيء يمه، كل شيء ماكو، امورنا طبيعية احنا، كل شيء سليم يلا حبيبي، كل شيء سليم. بس انا وحسس ماكو كل احد، بيت فارغ والله ماكو. والله يا اخي والله ما يصير يا اخي، والله تذبحني يا اخي، والله ما تعطيني فلوس بعد يا اخي. صدق. يلا يلا. لا يما ماكو احد والله ماكو احد. يلا bye يما bye bye، بعدين بعدين خلاص بعدين يلا يلا حبيبي يلا يلا. لقيت الطيب. شو يريد يسوي لي؟ شو تريد؟ طيلة بقاء هناك اقول سيارة تغسلها. اغسلها. اكل تجيب لي للبيت. تصير delivery. ال delivery من وش تريد؟ اي شيء تسويه. بس تخابره تقول له كل شيء ما عنده وهاي الشاطه وهيجي. منها كانت تدق عليك؟ منو؟ هاي تقول لك منو بالبيت؟ هاي؟ يا اخي هسه انا مشكلة يا اخي انت ماكو احد. منها كانت تدق عليك ورفضتها من جهة ثانية؟ ماكو احد اصبر ماكو. عايفينك بالبيت قامت تهرج عمري؟ شوف بس انا صورتي ماكو كل احد. ما عندي احد ما حد خبرني يعني. يا اخي شباب مشكلة يا اخي. يصير bodyguard. bodyguard والله ما اخلي حد يوصلك. خلاص صح. يلا اتفقنا. عدي. ليش؟ لا. ليش؟ ماخذ راحتك بدون اهلك. الله عليك مو مرتاح والله مرتاح يا اخي. مبين واضح مرتاح. مرتاح. زين شو بعرفك تطبخ هيك؟ اوه من زمان انا اطبخ. كذاب انت طباخ رقم واحد. بس دحق يا ولد اخو مصطفى اخو رحمه شلون اخو مصطفى منو؟ يا ولدك اخو رحمه شلون يطبخ ورحمة ما تعرف تطبخ، خرب حظي. يا ولد ايش بيختك ولك؟ ما تعرف تطبخ يا اخي، علمت ايش قد علمت ما اتعلم، انا طباخ. اهلك وهنا مو هنا. شو نسوي سر؟ شو نسوي سر؟ بس تنطيني فلوس، اسكت ما اعرف شو تسوي سر؟ يا ولد وانا تقربت من رحمه ولا؟ ما يخالف حتى نسكت، ما يصير اسكت لك ببلاش. ادعمك ثلاث اسود. يا هلا وهلا وهلا وسهلا احمد شباب يلا. يلا شباب طيب والله قستونك شو مسوي؟ رقم واحد. خرب ابليس مو وجه زربه. ما رحت يا حبيبي بعد خلاص عادي. في سمة دبايب على والحي. اي خبل انا عمي شنو تقول اماراتي بس تعال اماراتي. تفهمون غلط، امانة الله لا حد يفهم غلط. يما فديتها المحنايه، فديتها المحنايه. العاب كلها حنة وحركات يا يما. عرفتك يومين محنايه. شكو شنو الامور؟ العاب دحقتك. هاي شنو؟ العاب شنو هاي؟ عليش؟ شنو ما؟ عجبتني. عجبتك؟ حناجة وين تريدين؟ اليوم اوديك على اهل احلى سهرة. والله سنوني. مو بس سنون، اليوم اوديك، اليوم اشتري لك فستان ونروح اهد اسوي لك شسوار واوديك. على احلى مطرب اليوم تسهرين. فقهاء. اليوم اوديش على شو اسمه، على عنود. جيبه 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 جيبه. وما يحرمنا منك. خوش. ويرزقك. لا لا تقولي لي يرزقك. بلى. والله لا تقول. قلتي لي طار حسابي. لا ما يطير، لا تظل لا تظل ترى اقول لك ايش، لا تظل تسولف فيش. إيه. والله يرزقك ان شاء الله. الحمد لله ان شاء الله. كل ما يقوم قول الحمد لله. الحمد لله. الله يرزقك. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اي اذكر الله على طول. يا الله يا الله ونعم بالله. ويخليك انت ومريتك. اي. واشوفكم دوم سعيدي. اي. ودوم قدامي. واشوفك طول العمر فرحان وتضحك.